بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كردي مقالو وجدت ولا الحمد لله. اوكي ركسلكي دم شريسة جاء يوم 28 من شهر 3 2021. ما شاء الله يعني كردي مقاو كيف كانت تيبر كسبة هجرة بريجي أوامل جو ذاته إنسان دارا وكدر هاجرني بريجي سكو أوامل اقتصادية مرتبط بالعمل إلى أوامر سياسية حروبات نزاعات كيسكو ودارة وكدرة كاين تبقى يعني غير العوامل الطبيعية في تصحر مجاعات كيسكو كسبي كانت يبربر يعني ب يعني ذات ودارة وكدرة هجرة داخلية خارجية دارة وكدرة كاين ما اللي تيجريرا تعليمي جريرا كي من جنا استقرار جاي قردا سكو هجري. لكن هجرة سلبيات كده زي إيجابيات كده سلبيات كده يعني إيجابيات كده طبعا كيني يعني يجوني فرص عمل بقى سنة ولا أولاد كنورا ناكل أنا أولاد كده ندي هنا يعني فرص عمل قاعد كده خدمات وكراكة صحية تعليم تيجي سكو هنا يعني فايقار جا سكو يعني بيعتنوا بهم في التعليم في الصحة في المجالات ده كله. في مشكلة جو إلى نرى تعليم قرنقة قريانة ولكن مساويه اليومي وأنا ما دار نجيب المحاسن لأنه دار نعرج على المساوي شوية كده. وأنا أتفق مع الإخوة إبراهيم بشير قال كتير من مساوي اليوميين كيسي يا بكر إسماعيل كي برغى نفس الشيء يحيى مايو وكمان أخونا حامد جروزات عامل حسابكم في حتة لما الشباب جاء من نارو وقلاني فكيسوكو كيسي نجي في الحلقة في التسجيل الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلبيات بريدة كساقي على مشري سوا تسجيل رقم 2. فالسلبيات بتاعت الغربة وخاصة المهجر دول أوروبا أمريكا وحساب كنا وعملينا وني تيقولنا وتاقن راي وهويجنا فقدياني خاصة الجيل الأول جيل الآباء مشكلة جو. لكن بورغنا بردكيجي وخاصة بورغنا بردكيجي ده أنسى كله لأنه ونار يعني السودان دول رابطياني أهل جنور سينا رابطياني عندك الجيل الثالث ده جيل جنام يعني كنت يمني جاء الجيل الثالث ده خلاص بقى ما عنده علاقة ببلده الأصلي خالص كتير ونود كاجي بس يعني كبيجي مربوطين بقرو الهند كيلو على إيجين نزات في خارطة غيري بناقي ما عندهم علاقة خالص بالهند. فبقيتي بفقدوا جذور ما الناس دي اللي يوكي مشكلة كده لأنه لا بر منذ فترة تقولوا كونيكا خيط مسيحي جنا ما عندهم علاقة مشكلة بالدين لأنه الجيل الأول ده بيكون متمسك بالدين والجيل الثاني ذاته تقريبا بيكون لكن الجيل الثالث ده ما تضمن له يعني هو تشكل انت ما بتكون حالة استثنائية وأمور كبير. الجيل الثالث كي خلاص انطمسوا هوية قرأت جذور قرأت فقدينا خلاص الناس كني بيدرجنوا بيكرتينين الناس كني كاين البتار برغم انه يعني تعليم قرا وكاينة واشتغلوا في وظائف وكده. ففي صوماليين زي ده ذات في حالات كثيرة زي ده موجود. فده الحاجة اللي بخوف أكتر عفوا كي تيجو من أسرار خوفي زي دي كده. فحقيقة ده من الأشياء اللي يعني في الوقت الراهن ده وما بخطر لك في البال. لكن وجيل جتالي تتسلي جنيني كور تانا يعني أديت يدا من ينو ممكن تربط بالأهل ولدك لكن الولد ولدك ده أنت ما بتعرف أنه بيحصل شنو. لكن على حسب ما أوجيكيل جيرة برغور تكاغي خلاص دي أوصل أفقديني. نجي في التسجيل الثاني. أهلا بشري سجيت في التسجيل الثالث سلبياتكو وشكير هوية فقديني دبلي كسجي وتيجي حصل كأن إيه رأيد إما كوني وكليني يقول لك my granddad from Africa my granddad from Jamaica أو أريجي جامايكا رجي أريجي أفريقيا رجي بقولي لي بناقي كي ذات وجيب ذات راح تدينه.
فيلكي مشكلة كده لأنه مسيحي ومسيحيين كده قاعد دولة يعني أغلبية وجيك كبيرة مسيحي هنا مشكلة كده. يلا مسلم داقي دل بقيت على كل جي. فحالة يعني كورة دي صعبة. يلا برغو شكير تيلا لخد التيني كده سايبة لي ما شاء الله درس كنا كور حالة وكايجيري الشيء اللي بيقلق أكتر عدم الرجوع للأهل كده تاغنا أنا نسيرك واني يعني تاغنا التنسي بالي دائما بيقولوا نرجع إلى أن ولا تكري استغرقنا نستدوتو كان أو استغرقنا سوي داري التوفيري لكن أو برغو تكري ما قرينا لخد وجامار قريني بينجحوا في التعليم ناحية يعني نجاحيني. لكن الشيء يعني مخوف كده أو خوف في سيري كده وشكير من الابتدائي لخا الجامعة تي قرينا كبير وظيفة تاي يعني الدهر ممكن تربط بالبلد تي كتير من أجي كونه كتورتي سنة ده أصلا شيله برا من راسك كل عدلو ما عدلو نايمة يعني كبير كيني وكلنا عندنا كبير كيني تاعنا ومن أدار دوجي نيلي كيناني ورينا يبرداغي كي وتايلي دو هنا تايلي تينا كيندو برودي كي أوي الإنسان ابن بيئته زي ما قالوا. فهو تكتير كبير تينه طفولا وسكو كبير وذكريات وسكو كبير كبير دار ده بعيش غريب ما بقدر يتأقلم أصلا. لكن من دوني ممكن يتأقلم وجوازه وتبرجي وكلنا إلي كتيني وذاته بكون عنده حنين للوطن وذكريات للسودان والتشاد فإلي سري. لكن كبير أقولين لخدي قارين توكسي له ووظيفتها يعني فبعدتها أنا ما أظن يجي راجع للبلد. ده حاجة يعني مخوف جدا. فده من الحاجات المؤثرة جدا. ففي ناس يعني ما بظهر لهم يعني تيجي قادر لي لكن قدام قلوب في شواهد كثيرة حصلت وشايفينه أمامنا يعني. وقلنا ده من الحاجات اللي بخوف. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا بشير عيسى وقال لك كيتانيا وياكي البش مهندس أبو بكر صوتي. أبو بكر سيبريكي أكتر ناس يعني يشعروا بخيبة أمل وقارينا شهادات جامعية فما فوق كبير كغاي أطباء مهندسين قانونيين خبراء ماليين في كل المجالات يعني جامعة وفما فوق تقرينا كغاي عشان يقدر شهداء وبداك الناس هذا له زمن طويل. فخاصة الأطباء بياخد زمن طويل شديد مرات يطول يعني 5 6 7 8 سنة أو كن ياسو كنا قدر كينا لأنه كور بخطوا شروط كنا تعجيزية عشان يجتاز مرحلة من المراحل بتاعت اللغة وتبقى كناني وكذلك كور صعب كنا فبضيعوا زمن وكنا قدر كينا ولو كناني يعني غير الشباب التانيين يعني دراسات أولياء كده جامعية كده قراقي فتضطر تشتغل في أشغال هامشية ما يعني خبرة عن كون غيره لو جالس ياليرو يعني كنت يجار أمير أوليرو عنده سنة كده سكونة قوية وسنتين 13 سنة كده ما في فرق كبير يعني. دي شيء هامشي ما بتطلب خبرة كتير. بقدينا فناس أكتر ناس بيحسوا بأنه زمان ساقط ضيعي سيالي بلوك النيني. ففي ناس بيضطروا كمان بيشتغلوا بيدرسوا من جديد قرايات السنة سنتين كي قرينا دراسات مهنية يعني تدريب مهني عشان كبير أكتر حاجة يعني أبوغر كيلو النيرو مرغوب كنا بقدي مطلوب. أما شهادات الكبيرة ده ما هناك فرصة وإنه أنا ده يعني عشان كده الناس بيحسوا بضياع يعني. شكرا جزاكم الله خير. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.